قال لي في l'aéroport. اروح اروح دوك نروح اروح. تروح؟ يلا بنروح، يلا يلا. في l'aéroport قاعد غير نلقى، في l'aéroport قاعد غير نلقى 500 جنيه، 900 جنيه. هذا قال لي 300 جنيه. على وين يا حج؟ دورة مصرية درك. بسم الله، ال premier jour في مصر بابن هاوليك شيخ كبير والله يكثر خيره. en direct من l'aéroport تاع مصر. Bon، هذا هو النهار، ان شاء الله ان شاء الله يعدي bien. نروحوا من direct من مطار القاهرة حتى وسط البلد باذن الله. رايحين ديكوفريوها كامل، نخليو فيها حتى بلاصة بربي ان شاء الله. عندي سمانه هنا في مصر. Alors هذه شو المطار تاعهم كيفاش اباكم هنا. اول حاجة ديروا حسابكم منها هي النصابين. Je sais pourquoi، parce que يجيك شغل يطلبوا فيك واحد ال prix incroyable، يعطيك واحد الاسوام ما حصلتش، يقول لك 900 جنيه، 700 جنيه. انا كتر خيره الحاج هذا حسب لي 300 جنيه. 300 جنيه ça va، ماشي غالية بزاف. شغل حتى وسط البلد، شغل في l'hôtel تاعنا جاي في وسط البلد، قال لي 300 جنيه par rapport على المطار من هنا، يعني يقولوا 900، 800. تسلم يا حاج، انا هلا صرت مصري، صرت منكم. شر باذن الله ان شاء الله. انت جاي مع رجاله كبيرة ومتفاصل. نعم. انت زي ابوي يا حج. طيب. انت زي ابوي يا حج. المفروض انت بقى تبص السن، يعني تعمل وقت نفسك. لا، يعني هو اول يوم يعني في مصر، اكيد يعني عشان راح استفسر على الاسعار وراح اعرف كيف. هو هنا الاسعار غليت. غليت زي ما الاسعار. غليت بره في كل حتة. هي مصر بس الاسعار غليت اي. ولا في كل مكان؟ ده لسه مغلي البنزين اول امبارح. فين السيارة؟ هذه. هاي هدي. يلا بنروح. اركب يلا. بسم الله، الله اكبر، يلا اركب. يلا. لا لا، عادي عادي، ما في مشكلة. بسم الله، تليفون. بس لا، كيف؟ اه، حطها على الكرسي. ايه، راح احطها ورا، راح احطها ورا. افتح الباب حطها. ايه، هلا هي سيارتي يا حج. لانو لانو الشوكولاتة. بسم الله، يا الله. انت حد محترم. الله ينورك. طب من ليبيا ولا؟ لا، جزائري جزائري. معايا؟ جزائر، إيه. امبارح كنت مودي شابين من اه؟ امبارح كنت مودي شابين من الجزائر. آه، ما شاء الله. بس كانوا هم قاعدين في شرم. في شرم. وجم هنا القاهرة يلفوا شوية ويرجعوا، وديتهم البرج. انا على فكرة اروح على شرم. ترجع على الشرم بعد ما الشرم. تقضي يوم هنا ولا هم قاعدين لا في راح شرم؟ لا، راح اقضي اسبوع هنا وبعدين اروح على شرم. ان شاء الله يعني. ان شاء الله. بكم الساعة تاع الجزائر وهنا ماشي كيف كيف. حاجز على مكان ولا لسه شفنا مكان؟ لا، حاجز على حاجز. فندق اسمه Paradise Boutique. شوف شحال عندهم الساعة. شارع ايه لما Cairo 9، احنا شوف توقيت الجزائر شحال اللي راهي، 7. 20 يوليو ولا؟ لا، انت الساعة عندكم 9 ونحن تسعة؟ الساعة عندكم 9. اه لا. ونحن الساعة عندنا 7. لا. سبعة. 9 وانت كمان. هاي. عندكم 7 هناك؟ اي. فرق 7. ما بيننا بينكم ساعتين؟ ساعتين، اي. معقولة؟ ما ايه، ما في داعي حزام امان. لا، انا انت لا. انا لا. ايوه، عندنا طرفي. السواق بس. طرفي. انما اللي معاه لا. والله ما شاء الله. احنا بنحب منتخب الجزائر. واحنا نحب سندنا المنتخب هنا لما فاز بكاس افريقيا. ونحن كانت بنحب القاهرة مصر. كلها تحت امره. ايه، ما شاء الله. والشباب اللي جاية تشجع كنا بندلهم على الطريق وعلى ده وعلى ده وعلى ده. تسلم تسلم يا حاج. وفعلا الحمد لله وشنا كان حلو عليهم وفازوا بالكاس في مصر. إيه. مصر خرجت وهم فازوا. هم فازوا. ما شاء الله. الحمد بس لله، الحمد أياميها لله. كانت المجموعة كانت كويسة كانت وبتستاهل. كويسة، بتستاهل، ايه. أنا مسلكها شوية، لا بأس لما بحكي مصري. انت لسانك حلو. اه؟ اللي يقول عليك يقول قريب من العرب. اه والله لسانك حلو. درت stage. اه يعني مش متحشاليش. مننا، يعني من اللغة بتاعتنا. ايه. اه حبيبي، احلى طباع عليك. الحاج ما شاء الله. والله ما شاء الله، شغل directement اعطاني prix طايح يعني. انا حكيت هلا. انت اعطيتني يعني لما جيت. شكرا. لما جيت اعطيتني مباشرة سعر مليح. وبعدين انت ترضيني برضاك انت بقى، ليه؟ لان انا هلف بيك دلوقتي، ادخلك الحسين، الازهر، لا لا، راح وسط اروح. البلد. هو بس. لا، انا اروح مباشرة على أنا عارف. الفندق. مباشرة على الفندق. على الفندق. اوريك القاهرة تشوفها، حتى لو انت ما جيتش زرتها الحتة انا دي. ماني نايم من امبارح. انا مش هقول لك انزل ده، انت هتلاقي يعني ايه وانت تشوف وانت ماشي تصور الحسين، الازهر. راح اروح ان شاء الله، راح وتشوف أروح. القلعة في وشك، اوريها لك. باذن الله. هاي مصر. ده بس. مطار القاهرة الدولي. وانت شو اسمك يا حج؟ انا احمد ابو محمود. احمد. بحب النادي الاهلي. النادي الاهلي، ما شاء الله. انا راح اشتري تيشيرت العاصمة تبع ولا مولوديه؟ بتحب مين انت في الجزائر؟ اتحاد بسكرة. البلاد خويا ما نسمعش فيها. الرياض دي الكلية الحربيه. كلية. حاليا اختبارات ثانوية عامه، شايف الخيمة دي؟ الطلبة قاعدة، شفتها؟ ايه. يعملوا امتحانات، اللي ينجح يخش بقى يدرس يبقى ظابط. ايه، فهمت عليك. كليه حربيه. كلية حربية. يعني عبد الناصر متخرج من هنا، السادات، جمال عبد السيسي. الناصر. اه، كله متخرج من هنا، من الكلية دي. كامل متخرجين من هنا ان شاء الله. الكلية الحربيه. école militaire لهنا. كده انت بتتكلم جزائري، انا مش فاهم حاجه. اوعى تكون بتشتمني. لا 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 لا. احنا لا. ولاد بلد. لا لا والله لا لا والله ما صار. يا تنفسي. ولد بضحك. لا لا، انت في عوض ابي، ليش حتشتمك؟ ايه؟ انت في عوض ابي. حبيبي وانت حد محترم. الله ينورك. شتو علاش مليح كي تعود تعرف ت maîtriser les langues، اللهجات شغل تاع دول واحد اخرى ولا هكذاك، شغل الناس تفهم واش راك تهضر انت. وزيد كيما نقولوا لو كان تبقى تهضر باللغة تاعنا ولا يشوفوك براني وهذيك شغل يحشوها لك facilement. Alors c'est ça. حاج روعه ما شاء الله. الحاج عطاني شيء مصري مصري. يلا. شاي سعيد، تجيب سكر زياده. شيء احمر هذا. مليح هاي. صحصحك شوية قلة النوم. صح، يا انا ماني نايم من البارح. كانت عندي طيارة من الساعة 12 تاع الليل من الجزائر لحتى مصر. مش عارف شحال درنا في الوقت parce que كاين décalage de temps، alors c'est pas la même كيما ماشي كيما الجزائر كيما مصر. امبارح انا خدت شابين من الجزائر قاعدين في شرم، وديتهم البرج في التحرير. ويقعدوا يتفسحوا 4 ساعات ويرجعوا شرم تاني. ايه، ما شاء الله. خالد واحمد. خالد واحمد. يا احمد، وين بحط الكاس؟ هات الكاس. تفضل. انت بقى لو معاك سجاير، عايز سيجاره. ها؟ انا عايز سيجاره. عايز سيجاره؟ اه، على ما نجيب سجاير واحنا ماشيين. بعطيك سيجاره. ماشي. هذه بعدين بحذفها. المنطقة دي اسمها مصر الجديده. مصر الجديده. اه، دي كانت اول منطقة تتعمل راقية في مصر. ايه، بعرفها. الستينات والسبعينات، خدت بالك؟ ايه، هلا كانت صورة السيسي هون. اه، بس على اعلان. ايه، بس اعلان. اه، دلوقتي حاليا مدينتي، 6 اكتوبر، التجمع الخامس. التجمع الخامس. حاجات بقى جديدة يعني. انما دي المباني اللي هي من السبعينات والستينات. ايه، فهمت عليك. مصر الجديده. مصر الجديدة وحلوة كمان. ما شاء الله. بقول لك كانت اول منطقة راقية تتعمل في القاهرة يعني. اه، ما شاء الله. c'est le premier jour في مصر، ناس parfait ما شاء الله. والله ما شاء الله. انا عدي دلوقتي على قصر واحد من عيال محمد علي، اللي هو كان والي مصر ايام العثمانيين. اه، فهمت عليك. ابنه كان القصر ده بتاعه، بس دلوقتي معمول متحف حتى. هتلاقي الترام بتاع زمان اللي هو كان بيمشي بسنجه محطوط جنب المتحف، تزوره من الصبح لحد الساعة 5. الساعة 5. وقدام منه متحف قصر البارون، معمول متحف برضه. القصر ده معمول على صينية تروس بيلف حوالين نفسه عكس الشمس. عكس الشمس. عكس الشمس، يعني الشمس جاية كده، القصر حد يلف بتاع التروس يعكسه. القصر الاصفر اللي جاي ده، ده قصر واحد من عيال محمد علي. معمول فهمت عليك. متحف دلوقتي. ايه، ما شاء الله. راح انا شفتم اهو، صوروا بقى، وبقى بعد ما تصوروا بسرعه، والمترو، الترام اهو، شايفه الترام اللي كان بيطلع في الافلام ابو سنجه؟ ايه. اهو ده الترام بتاع مصر زمان، وده القصر. هذا القصر. اه. ما شاء الله. وعلى الناحية الثانية بقى قصر البارون، هو اللي بقول لك عليه بيلف حوالين نفسه. ايه راح زوره باذن الله القصر. ايه. لحد الساعة 5. ايه لحد الساعة 5 راح زوره باذن الله. مصر عندهم شغل واحد l'architecture تاع قبل، parce que الدولة الاموية normalement كانت عندكم. ايه؟ يعني الدولة الاموية كانت عندكم قبل. امويه non؟ انا ما بعرف كثير التاريخ، بس عندهم واحد l'architecture تاع المباني وهذيك مش normal. نروحوا نصوروها باذن الله. Oui. بدك يقعد فيها وزير الاوقاف. لو تسمع عن واحد ممثل اسمه انور وجدي. انور وجدي. دي العمارة بتاعته. إيه ما شاء الله يا عمي، ايش بدا طريق حب تموت. هيموت، هو مش في دماغه يموت. والله ده دير بي. الميدان اللي جاي ميدان طلعت حرب، اقرب حاجة لميدان التحرير. يعني هلا نحن في طريق لميدان التحرير. اه، قربنا لميدان التحرير. ميدان التحرير يا عم احمد. ده دربيه ميدان tour. طلعت حرب، ده طلعت حرب هذه اللي في شنطة. الوش ده. يا عم احمد دربيه tour كبير على القاهره، شو وين découvri تها وشفتها pour la première fois. هاي لكم. بص بقى هنا في الزبادي، هنا في الزبادي نشوف الاسم بقى. je pense que هذا هو الفندق. قريته؟ طب. هذا هو الفندق. طيب يا عم، انا وشي هذا حلو. هو، والله لا عرفته. وشي حلو عليك. والله عرفت l'hôtel pour la أيوة première عمك fois. احمد وشه حلو. هو عمو احمد وجهه حلو. حبيبي. وانا كمان انت والله. حد كويس برضه. والله ما تمام. هذا هو بص l'hôtel. البوابة اهي. آه؟ وهتطلع فوق البوابة دي. ايه. وهو اول دور. هو اول دور. ايوه، اول دور. عايز يلا، أطلع OK. معاك براحتك. لا لا لا، ما في تعال مشكله، يا ما في حبيبي. مشكله. عايز راح تتعامل راح أنت اتاكد من براحتك. الساعة بركم عندكم هلا. خد الرقم بقى. يا الله اسمح لي، Cairo. شوفوا عندنا راي 7:49 وهم عندهم 9. شوف كم ساعة عندنا نحن عمو احمد. لا، 7 و 8 الا 10 عندنا. إيه. احنا هنا 10 الا 10. 10 إلا 10. فرق ساعتين زي ما ايه، فرق ساعتين. يلا. شرفت بيك. الله يحفظك. وتكون رحله سعيدة. ما وتكون شاء وشك الله. حلو عليك. ما شاء الله. وأنت عمو وشك حلو احمد. عليا، وربنا يجعل خير في ايدك كتير وتقضي اجازه سعيدة اللهم وترجع آمين. الجزائر مبسوط وتتكلم الله. عننا حلو. اللهم امين. شوف راح يشوفوا كثير من الجزائريين وراح يشكروك. أنا انا متأكد. معلش اسناني واقعه، بس راجل يعني محترم يعني. ما شاء الله، ما شاء الله عمو احمد، بارك الله فيك. حبيبي. تسلم. حبيبي يا دراج، حبيبي.